السلام عليكم ومرحبا بكم في قناة يوميات كوكا. مشاهدي الكرام، الفيديو تاعنا اليوم خاص بوصفة لتارتولات بذوق الفراولة. ندوزو بسم الله على بركة الله. المقادير: في ريسيبيون هنا نحط 125 غرام زبدة طرية بدرجة حرارة الغرفة، ما يعادل نصف علبة 250 غرام. إذن نضيف لها هنا 2 ملاعق سكر الناعم وقرصة تاع الملح وملعقة صغيرة من لافاني، ونضيف لها حبة من البيض. نحركو بهذه الطريقة شوية، ثم نضيف لها 4 ملاعق من زيت المائدة. إذن نجيب الفوي ديالي أو الباتور ونبدأ ندمج المكونات ونحبط الأطراف دائما، ثم نكمل مع التحريك ونضيف لها هنا 4 ملاعق من لا مايزينا. قلنا أنا دائما نحرك هكذا المكونات قليلا باش ما يطيروش علينا بهذا الشكل. ثم نكملوا الخفق أو دمج المكونات بالباتور حتى نتحصلوا على القوام يكون كريمي. إذن نحط هنا كأس من لافارين نكون غربلته طبعا، ونضيف معها ملعقة صغيرة من خميرة الحلوى. وهنا جيت نتخلص من هذيك الزبدة بهذه الطريقة. إذن ونبدأ نطم العجينة ديالي، نضيف لها الكاس الثاني بالتدريج، ونبقاو نطمو العجينة تاعنا بهذا الشكل حتى نتحصلوا على عجينة تكون أطرية. هنا دات لي 2 كيسان 125 غرام زبدة تدي لكم 2 كيسان من الفارينة. ما تيبسوش العجينة ديالكم، خلوها هكذا طرية لأنها راهي رايحة تنشف فيما بعد. نغطيوها ونحطوها في الثلاجة مدة 5 دقائق فقط. اوتخ طون هنايا نجيب الكسرونه ونحط فيها 2 كؤوس من حليب بارد، نضيف لها 2 ملاعق ونصف من السكر كريستاليزي، السكر العادي، ونضيف لها 4 ملاعق من لا مايزينا أي نشاء الذرة، ونضيف لها هنايا كيس من الفلان بذوق الفراولة، هنا لوغو فخاز. نحركو هكا حتى تذوب معنا شوية المكونات ونحطوها بعد ذلك على نار هادئة ومع التحريك المستمر. حذاري تكون نار هادئة باش ما ينحرق لكمش الحليب من تحت أو لاكريم هذيك، وحتشكل لكم هذيك القشرة، ثم كي تخلطوها راح لاكريم ديالكم تجيكم ماشي صافية. إذن ومباشرة لما تشوفوها عقدت هكا على النار نحيوها ونحطوها نبدلوا لها البلاصة، ما نخلوهاش في هذيك الكسرونه. هذه ملاحظة جد مهمة، نبدلوا لها البلاصة سواديزون نحطوها في الكسرونه ولا في الغيسيبيون، ونضيفوا لها ملعقة من الزبدة ونغطيوها اون كونتاكت هكذا ونحطوها في الثلاجة باش تبرد معنا تماما. إذن هنا نجيب العجينة بعد ما ارتاحت 5 دقائق في الثلاجة. أنا نحل العجينة ديالي على كيس بلاستيكي هكذا، ونجيب لي زومبورت بياس هادوما تاع لي طارتولات بهذا الشكل، ونحط العجينة بهذه الطريقة. أنا نخدم بهذه الطريقة يعني، وكاين طريقة أخرى دوك تشوفوها فيما بعد، وانتم لكم الاختيار، خدموا بالطريقة اللي توالمكم. إذا هنا خياتي شوفوا مليح كيفاش راني نحبط العجينة إلى الأسفل ونضغط ونحي الزوائد. أنا نفضل هذه الطريقة لأنها جد سهلة توالمني وتجيكم على حبة. الآن نخدم بأطراف الأصابع ديالنا، نضغطوا من الداخل ومن الأعلى بهذا الشكل، ثم نضيف هذه الدورة كاملة، نضغط بالأصبع بهذا الشكل حتى تثبت معنا مليح وتخرج شابة الحبة ديالنا. إذن هنا نجيب الفرشاة ولا كيردون ونثقب لي فون دو طارت ديالنا. إذن هذه هي الطريقة الثانية. نحكمو شوية عجين ونديروه في المول ديالنا بهذه الطريقة يعني، وطريقة نفسها، ثم نحو الزوائد ونضغطو بهذا الشكل، وطبعا نتحفوهم بهذه الطريقة. وكذلك نقوم كما يقولوا بالفرشاة أو بالكيردون
نثقبوهم. أنا هنا دائمًا لي طارتولات يقول لك ديريهم 2 سوايع في الثلاجة في الكونجيلاتور باش طيبيهم. أنا نظرًا لضيق الوقت وحبيت يعني باش نكمل لا فيديو معاكم، درت هاد الطريقة يعني تقليدية. حطيت في وسط لي فون دو طارت ديالنا، حطيت هذاك البابي سيلوفان ومعاهم حبيبات حمص باش ما يطلعلناش الوسط. طبعًا حطيتهم في الفرن مدة 10 دقائق على 170 درجة، مدة 10 دقائق ثم نحيتهم، نحيت لهم هذاك البابي سيلوفان مع الحميصة. إذن وخليتهم يتحمروا، عاودت رجعتهم للفور وخليتهم يتحمروا، بعد ما تحمروا ديموليتهم بهذيك الطريقة. إذا نجيبوا هنايا لا كريم باتيسيير ديالنا بعد ما بردت مليح في الثلاجة، نضربوها بالباتور هكذا. تحبوا تخدموا بها كيما راهي تكون طبعا قلت لكم تكون كريم باتيسيير. اذا هنا كي نضيفوا لها بودره الشونتيي، انا ضفت لها هنا حوالي 3 ملاعق بودره الشونتيي وراني نضرب فيها هكا، اصبحت كريم دبلومات. طبعا نضربوها حوالي 7 دقائق بهذا الشكل الى 10 دقائق حتى يتبدل اللون ديالها والقوام ديالها طبعا يتماسك وتصبح بهذا الشكل. نغطيها ونعاود نرجعها للثلاجة تزيد تبرد معانا باش تسهل علينا العملية. اذا هنا جبت لاجولي ديالي سبق وكنت عملته في فيديو سابق في القناة، وضفت له لاغوم دو فراز هذاك معطر الفراولة، وجبت هاد لادو الرقم ديالو نورمالمون هو يبان على الشاشة 400 554 الله أعلم. إذن وندير لا كريم ديالي هنا في البوشادو ونبقى نخدم بهذه الطريقة، نعمروا لي فون دو طارت ديالنا بهذا الشكل. نتوما دائما تعمروا تعمروا في الوسط هكا على الأطراف، ونزير دائما نزير البوشادو ديالي باش تسهل علينا العملية وتخرج الخدمة ديالنا نقية. إذا بعد ما كل ما نخدم حبة نزير مليح البوشادو ديالي باش تحبط هذيك لا كريم وتجي الخدمة نقية وشابة بهذا الشكل. إذا نروحوا لمرحلة التزيين، والتزيين اختياري. قلت لكم طبعا بعد ما حطيت الفاكهة ديالي في لاجولي هذيك بهذا الشكل باش نلمعوا الفاكهة ديالنا بهذه الطريقة، نزينوا لي طارتولات تاعنا. يعني واش نقول لكم، بنة روعة، مظهر، يعني الصورة تعبر عن شكلها. البنة بيرفكتو كوم دابيتود. واش نقول لكم، تقدروا تستعملوها كمشروع. راهي دير 8000 9000 للحبة لي طارتولات عفوا. إذا الوصفة ناجحة 100% من أول تجربة. جربوا الوصفة ما تنسوش وتخلوا لي كي تنجح معكم تعليقاتكم تهمني بزاف. قلنا البنة بيرفكتو. من الآن معليا غير نقول لكم اشتراك، أبوني، تفعيل، تعليق شباب كيما نتوما. نحبكم، سلام.